أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله رب الآخرة والأولى الذي لا غاية له ولا منتهى له، له في السماوات العلى. الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. الله عزيم العزماء دائم النعماء قاهر الأعداء. الرحمن العاطف على خلقه برزقه، المعروف بلطفه، العادل في حكمه، العالم في ملكه، رحيما بخلقه، رحيم الرحماء، عليم العلماء، بصير البصراء، باعث الأنبياء، صاحب الأولياء، سبحانه قادر على ما يشاء قدير. سبحان الملك الحميد ذي العرش المجيد، فعال لما يريد. رب الأرباب ومسبب الأسباب وسابق الأسباق ورازق الأرزاق وخالق الخلائق وقادر المقدور وقاهر المقهور وعادل في يوم الحشر والنشور، إله العالمين. جامع الناس يوم الواقعة، ربنا غفور رحيم حليم شكور. الأول القديم خالق العرش العظيم والسماوات والأرضين، وهو السميع العليم قابل التوبة، شكور حليم غفور رحيم. والحمد لله رب العرش العظيم. هو الأول والآخر والظاهر والباطن والدائم الرازق للخلائق والبهائم، صاحب العطايا ودافع البلايا. يا من يشفي السقيم ويغفر الخاطئين ويبوء النادمين ويعفو الظالمين ويحب الصالحين وينجي المغمومين وينذر المنذرين ويستر المذنبين ويؤمن الخائفين. سبحانك سبحانك لا إله إلا أنت الكريم، لا إله إلا أنت الكريم المعبود، كثير العطايا وغافر الخطايا، ساتر العيوب، شكور رحيم، عالم ما في الصدور، منبت الزروع والأشجار ومدبر الليل والنهار، خالق الحبوب، خالق السماوات والأرض، غني عن الخلائق، قاسم الأرزاق، علام الغيوب، مذهب الهموم، أنت الذي سجدك سواد الليل
أنت الذي سجد لك سواد الليل ونور النهار وضوء القمر وشجاع الشمس ودبي الماء وخفيق الشجر. إلهي أنت الذي ليس كمثله شيء وهو على كل شيء قدير. وأنت الذي تعلم السر والإعلان وما في القلوب. إلهي أنت الذي تعفو عن المعاصي بعد أن نغرق في الذنوب. إلهي أنت الذي قلت لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنت بقولك صادق لست بمكذوب. نجني يا الله من الكرب العظيم. وأنت غياث كل مكروب ومصروف ومظلوم. وأنت على كل شيء قدير. واحفظني مولاي من آفات الدنيا والآخرة ولا تفضحني يا سيدي على رؤوس الخلائق خاصة في اليوم الموعود. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا لا ضد له ولا ند له ولا شبه له ولا حد له ولا عد له ولا مثل له ولا كفء له ولا نظير له ولا وزير له ولا شريك له. في الملك أسألك يا عزيز يا عزيز يا عزيز أن تعززني بالعزة والعزمة والكبرياء والهيبة والقدرة والجبروت. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم. أنت تريني في منامي لقاء نبيك وما رجوت منك وأكرمني بمغفرتك إنك على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام أشهد أن كل معبود من دونك باطل. آمنت بأن لا إله إلا أنت. رضيت ربنا يا غياث المستغيثين أغثني من النار ونجني من سخطك وأجرني من عذابك وفرج عني شر كل خلقك وارزقني رزقا واسعا مباركا حلالا طيبا. لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. إلهي خلقتني ولم أك شيئا ظلمت نفسي وارتكبت المعاصي وأنا مقر بذنوبي. يا رب اغفر لي إن غفرت لي يا رب فلا ينقص من ملكك شيء وإن عذبتني يا رب فلا يزيد في سلطانك شيء. يا رب تجد من تعذبه غيري وأنا لا أجد من يغفر لي ذنوبي غيرك يا غفور.
يا غفور يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام ويا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم. آمين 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 يا رب العالمين.